please بابي، اللي صار امبارح ما بقى بدي اياه يصير مرة تانية. تقبريني هلا اذا نسي بيك يحلق شي نهار بتكون خربت الدنيا. بتصير يا بيي بتصير. شوفيني هلا انا على ذوقك هيك مرتب تمام. جمالك بتجنن. ايه كل شيء على ذوقك. فيني اروح على الشغل هلا انا؟ بتجنن. يلا bye bye حياتي، الله يوفقك بابا. bye. لك يا بابي. ايه لك حياتي معقول؟ شوفي قربت تنحل الأربعة بعد الأخبار على الجديد.